انا وياه تنجمع، انا وياه تنعطيه بعض الكلمات، يشرح ليا، تنشرح ليه بلغه الاشارات. تنتفاعل معاه وتيتفاعل معايا. بيدرو انا تيتعامل معايا بواحد الطريقة زويونه. بيدرو، بيدرو، ça va؟ شي انا خويا دابا مربي واحد الحشرة سميتها بيدرو، عطاها الاسم ديالها بيدرو، وهي من فصيلة نادرة، يعني تيسميوها هنا في المغرب بوبريس، ولكن هذا الاسم ديالها الخطا. انا مسميها بيدرو وديرها في هذه البواطه هذه، غير خرجت على حساب باش نشارك معكم في هذا الروبورتاج. اما انا عندي القفص ديالها بالبلاصه ديال النعاس ديالها بالمرحاض ديالها. تنحس بواحد الاشمئزاز الصراحة، لان هذا الحيوان هذا عجيب وغريب. هتسمح لي واحد الدقيقة ندخلو. voilà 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 voilà، oui، تنتناقش انا وياه بالليل ملي تنكون، يعني حاول هو يبعدني على بزاف الاصدقاء، تنريح انا وياه، تنجمع انا وياه، تنعطيه بعض الكلمات، يشرح ليا، تنشرح ليه بلغه الاشارات، تنتفاعل معاه وتيتفاعل معايا. صديق العمر، هو بالنسبة لي صديق العمر، وفعلا صديق العمر. يعني هنا بيدرو انا ما تيجعزنيش، بيدرو انا تيتعامل معايا بواحد الطريقة زويونه. بيدرو اش غنقول لك، يعني الاصدقاء يقدروا يقلقوك، يعصبوك في القهوة، يقدر اصدقاء ديال المصالح، اصدقاء ديال بزاف د الحوايج. اما بالنسبة لبيدرو هو تيتعايش معايا، يعني مهلي فيه، تيونسني على بزاف د الحوايج. لا مشكلة، ما يقتلش ليا بيدرو ديالي، بيدرو ديالي خاص يبقى حي. بيدرو، بيدرو، ça va؟ شي هذا من السلالة النادرة، وانا دابا في مرحلة ديال التزاوج، وحاولت انني نجيبو هنا باش نشوف الى لقيت شي couple ديالو، باش نحاول انني نخرج منه واحد السلالة. voilà voilà، بيدرو، بيدرو. خليه يتعامل معاه بطريقته، دوز لشي اخر.